السلام البنات، كراكو دايرين؟ لاباس غاية؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات، اليوم بغيت ندير معكم كيكة بدون بيض. المكونات اللي فيها: عندنا كاس ونص حليب عادي، كاس سكر، وعندنا كاس زيت، والذوق بندير بالفانيلا. تبغي تديري بذوق بعطر البنان ولا بعطر ال fraise ولا بعطر الليمون، كيما تبغي انت، الذوق اللي تبغيه في الكيكه تاعك. المهم نبدو على بركة الله، بسم الله. عندنا كاس ونص حليب، ديري السكر كاس بنفس الكيله، وعندك ذوق الفانيلا، عطر الفانيلا، تخلطيه مليح، تدخلي هاد المكونات مليح قد لي يذوب لك السكر. كي تخلطيه مليح تعاودي تزيدي داك الكاس تاع الزيت ثاني، تدخليه مليح بالحليب والسكر الفانيلا. اللي ما عندهاش البيض ولا ما تبغيش البيض ولا عندها حساسية من البيض دير هاد الكيكه، تجي شابه. والكيسان او الفرينة هنا البنات، عندك بنفس الكيله زوج كيسان فرينه مع زوج كيسات خميره كيميائية تاع 10 غرام. نديرو الكيس الاول تغربله، تعاودي ديري زوج ساشيات خميره كيميائية، الكيس الاول، من بعد ديري الكيس الثاني. تغربليها وتدخلي ديك الكاس الاول مع الخميره الكيميائية زوج ساشيات، تدخليه في السائل اللي درتيه الضربة الاولى. تزيدي الكاس الثاني، تغربليه وتدخليه ثاني في السائل تاعك اللي عندك. هنا البنات ما نجمش نقول لكم شحال الفرينة يا تزيدي يا ما تزيديش. انت يا لقيتي النوعية تاعك تاع الفرينة ما تشربش، درتي دوك زوج كيسان جاك القوام كيما غادي تشوفوا دروك، ما تزيديش. هو شتي شوية خفيف لابد تزيدي نص كاس، هي على حسب النوعية تاع الفرينة. هنا راني مستعملة سفينة للعلم البنات، قلت لكم انا ندير الفرينة ندير سفينة. دخليه مليح وتشوفي هنا، تشوفي بنتي هاي هنا مازال خاص الفرينة، شوفوا كراها خفيفة. غادي نزيد النص، اقل من نص كاس. هذا العلم البنات، هذا نص كاس التالي راها غربلاته، كانت موجداته ومغربلاته. دخليه مليح وشوفي مليح، تشوفي القوام بنتي. هي هنا القوام تاعها، شوفوا البنات راه مريقل كيما يقولوا باللهجة نتاعنا تاع الغرب، راه مليح. هنا تحكمي المول تاعك، انا عندي دائري، دي تطليه بالزبده وديريه ها هو دائري. شوفوا البنات، نظن كاع يكون عندكم، اللي ما عندكمش كيما هكا يكون عندكم سيليكون ولا طيفان. دهنية بالزبده وتغبريه بالفرينه، ديري له الفرينة وتنفضيه وديري السائل تاعك وديريه في الفرن يطيب. دوك نوريكم كلشي خطوة بخطوة. وهنا هو المول تاعك درناه بالدهان ودرنا عليه الفرينة وفضناها، وراها باغي دير دوك السائل تاعك. وهنا البنات هي درتها في المول وباغي ديرها بنتي في الفرن على نار متوسطه. ها هي درتها في الفرن. النار هاهي متوسطه، مانيش عارفه راها تبان لكم ولا لا. نبغي نوريكم كلش البنات باش هنا البنات ها هي الكيكه تاعنا بدون بيضة، هي طابت. شوفوا البنات، شوفوا طابت روعه، في خاطرها في غرضها. درك التزيين يبقى عندكم كيما تبغي تزينيها، انتي حره. انا عندي هنا شوية شوكولا ذوبتها بنتي على حمام مائي، وعندي شوية حلويات للتزيين باغي ديرها فوق الكيكه، وكي تزينها نوريكم القوام تاعها كيفاش يجي. ها هي باغي دير الشوكولاط. كي ديريها هنا الشوكولا تديري الحلوة هذيك تاع التزيين اللي عندي، ديري والتزيين يبقى عندك. تبغي ديري كاوكاو، تبغي ديري لا عندك الكركاع، تبغي ديري لوز مبشور، تبغي ما ديري والو، ديري غير الشوكولا، ديري شوكولا كيما تبغي نتيا. جات ما نحكي لكمش. اللي ما تبغيش البيض البنات تجرب هذه الكيكه وتخلي لي في التعليقات المذاق تاعها كيفاش داير، اللي ما تبغيش البيض. دوك نخليها تبرد ونعاود نقطعها معكم نشوفكم القوام تاعها كيفاش يجي. هذه هي كيكة تاعنا تاع اليوم بدون بيض، نتمنى تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. غادي بنتي تقطع لكم دروك تشوفوا القوام تاعها. ها هي شوفوا جات خفيفة. ها نتمنى تجربوها. شوفوا ملي تقطع لكم القوام تاعها كيفاش خفيفة ما نحكي لكمش. روعه. كانت الكيكه هذه هي تاعنا تاع اليوم بدون بيض. نتمنى الشيرات تجربوها وتنجح لكم وتحطوا لي في التعليقات. شهية طيبة للجميع. المتوحمه تسمح لي البنات، خياتي، خوتي، المشتركين تاوعي واللي دخلوا عندي نقول لهم مرحبا بكم وقناة قناتكم. فضلا وليس امرا، اللي بغيتو بخاطركم ديروا لي j'aime وديروا لي abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، واللي بغيتو تبارطاجوا ما كاش مشكل. سلام.